Subscribe to the Tajweed UL Quran worldwide to learn Quran with Tajweed and Islamic education and contact us to join online classes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واو تا سبر تا سبر تا را ألف مد سبر را همزة سير إي با سير بي والترائب واو نون سبر والنون كري سبر نا شين سير شي طو كري سبر طو تا سير تي والناشطات واو نون سبر والنون كري سبر نا زا سير زي عين كري سبر عا تا سير تي والنازعات واو سين سبر والسين كري سبر سا با سير بي حا كري سبر حا تا سير تي والسابحات فاسين زبر فسين ألف زبر سا با سير بي قاف كري زبر قا تا سير تي فالسابقات فلام زبر فل ميم بيش مو دال با زبر دب با سير بي را كري زبر را تا سير تي فالمدبرات تابا بيشتوب لام سين زبر لس سين زبر س را ألف مد زبر را همزة زير إي را بيش رو تبل السرائر فا زبر ف ميم ها زبر مه ها سير هي لام سير ليل فمهل كاف كري زبر كا فا سير في را يا سير ري نون زبر ن فمهل الكافرين با لام سير بيل خا نون بيش خون نون زبرنا سين لام زير سيل بالمخنسل جيم سبر جا واو ألف سبر وام را لام سير ريل بالمخنس الجوارل كاف نون بيش كن نون سبرنا سين زير سي بالمخنس الجوار الكنس همزة ها زير إيه دال زير دي إيه دي نون صاد سبر نص صاد زير صي را ألف سبر را لام سبر طل اهدنا الصراط ميم سين بيش مس تا سبر تا قوف يا زير طي ميم سبر ما اهدنا الصراط المستقيم